والو، كتعاني باش تجيب الزبائن وكتصرف فلوس على الاشهارات بلا نتيجه. صدقني، الحل عندي. التسويق بالمحتوى هو الحل باش تجيب بزاف ديال الزبائن وتبيع بلا ما تحس. السلام عليكم، انا اميمة، خبيرة في التسويق الرقمي ومؤسسة ريز. هاد القناة كنعطيك الاسرار ديال ال marketing digital، التسويق الرقمي، باش تطور مشروعك وتوصل للنجاح. اجي نكونوا واضحين، التسويق بالمحتوى راه ماشي غير كتابه مقالات ولا نشر فيديوهات، راه استراتيجية ذكية باش تجلب الناس ليك بلا ما تحس. خدمة بسيطه، كتقدم محتوى عنده قيمه، كتعطي معلومات مجانيه، كتحكي قصص كتحمس الجمهور، وبالمقابل كيبداو يوثقوا فيك ويشريو من عندك بلا تردد. تخيل معايا عندك متجر الكتروني ديال المنتجات الطبيعيه، في عوض ما تبقى دير في الاشهارات وتخسر في الفلوس، تقدر تكتب مقالات اللي كيدويو على فوائد المنتجات الطبيعية ودير فيديوهات اللي توري فيهم الناس كيفاش يستعملوا هاد المواد الطبيعية وتنشر وصفات صحيه. الناس غادي يولي عندهم الثقة فيك وغادي يشريو منك بلا حتى ما تقنعهم. وهاد الاستراتيجية قويه، ماشي غير تسالي تصور فيديو وتنشرو، خاصك تخطط لكل حاجه. شكون الجمهور ديالك، شنو النوع ديال المحتوى اللي كيعجبهم، فين غادي تنشر المحتوى. خاص تكون عندك خطه واضحة ولا غادي تضيع وقتك. جوج، صناعة محتوى اللي غادي يحمس الناس. المحتوى ديالك خاص يكون كيعطي قيمة حقيقية وفي نفس الوقت ممتع. مقالات سهلة القراية وتكون فيها معلومات عملية. الفيديوهات خاصها تكون قصيرة واضحة وفيها امثلة. البودكاست رائع للناس اللي كيسمعوا اكثر مما كيشاهدوا. الصور والانفوغرافيك باش المعلومة توصل بسهولة. توزيع المحتوى بذكاء. درت محتوى زوين، دابا خاصني نوصلو لاكبر عدد ديال الناس. نشر في ال social media، انستغرام، تيك توك، فيسبوك، et cetera. استعمل ال SEO باش تظهر في محركات البحث، اعلانات المموله باش توصل للناس جداد، وال email marketing باش تبقى دائما متواصل مع جمهورك. 4، تحليل النتائج وتحسين الاستراتيجية. راه بلا تحليل البيانات غادي تبقى في نفس البلاصة، ما غاديش تزيد لقدام. خاصك تشوف شنو خدام مزيان وشنو خاصو التعديل. استعمل ادوات بحال BuzzSumo، SEMrush، Google Analytics باش تقيس النجاح ديالك، حيتاش كيجيب لك الزبائن بلا اعلانات غالية، كيعطيك المصداقية في السوق ديالك، كيحقق نتائج على المدى البعيد بلا ما تحتاج تبقى تصرف، وكيخليك تبني علاقة قوية مع الجمهور ديالك ويوليو يشريو من عندك بدون تردد. تسويق المحتوى هو سر النجاح في هذا العالم الرقمي. وها حنا وصلنا لاخر ديال الفيديو، ولكن الرحلة ديال النجاح ديالك نتاع الانترنت باقا يلاه بدات. دير like واشترك في القناة، المهم راك عارف شنو خاصك دير. وما تنساش تكتب لي في التعاليق شنو هو النوع ديال المحتوى اللي غادي تبدا به. ما تخافش، انا معاك باش نعاونك في الطريق ديال النجاح ديالك باش تزيد بال business ديالك لقدام. يلا سلامه.